الحمد لله، معناتها مقابله كانت ممتازة من زوج فرق. ما تنجمش تطلب من اللاعبين يلعبوا الماضي ساعة ونص في رمضان صايمين باش يعطيو مردود اكثر من هكا. الشوط الاول كنا منظمين دفاعيا، كنا ال bloc نتاعنا قريب لبعضه. مع الهجمة السريعة قلقنا بها الترجي، جاونا زوز ولا ثلاثة فرص اللي كنا نسجلوا. الشوط الثاني خذا الترجي بزمام الامور، وفي les moments forts نتاعو سجل. الحمد لله، في اخر اللقاء رجعنا وسجلنا هدف التعادل اللي يظهر لي نتيجة عادلة بحكم مردود زوز فرق. الناحية البدنيه، تعرف اللي لعبنا زوز مقابلات في رمضان في الليل، وتعرف معناتها النسق باش تحضر لقاءات في ال10 متاع الليل، تبدا في النهار راقد وتبدا فايق في الليل وفاطر. معناتها العكس اليوم، معناتها الحقيقة النسق باش تبدل النسق بعد 17 يوم تحضر لقاءات في ال10 متاع الليل، بعد تلعب ماضي ساعة ونص، كانت حاجة صعيبة وقلقت اكثر اللاعبين في النوم. معناتها اكثر اللاعبين تعبوا في النوم اللي خلى ما ينجموش يكملوا اللقاء. بالعكس، كان امور قرينا لها حسابها، نعرفوا شكون لعب في السعودية 4 ايام التالي، عطينا temps de jeu لكل ملاعب اللي يجم يقوم به. والحمد لله، ما احنا مستير قلنا معناتها نعملوا اكثر على المجموعه. عندنا مجموعة نتاع 22 لاعب، كل لاعب يدخل الميدان يلزم يعطي مردود باش يكون في المجموعة هذه. الفريق وكل تجربه لازم بدايه. معناتها البداية كانت يظهر لي في زوز مواسم الفارطه، معناتها كان انسحاب ضد الرجاء يظهر لي في كاس الكونفدراليه. السنة المقابلة الاولى، الثانية مع الاهلي زاد. الملاعبيه تكتسب التجربة وتولي تتكون هذيك الشخصيه، والحقيقة عندنا مجموعة اللي متقاربة لبعضها ومتجانسين معناتها وقاعدين يخدموا مليح في التمارين، هذاك اللي يسهل المقابلات. كما قلت لك، الخبرة باش تكتسب خبره لازم بداية ولازم تطبق اكثر في الميدان. هذا اللي نحاولوا باش نخدموا عليه ويوصل للاعبين. والله قلت انا برشا مرات معناتها حتى في الصحافه، ما زاد فما هدف اللي ما بين بعضنا، que ce soit staff technique ولا هيئة مديره ولا اللاعبين، اللي كل مقابله ندخلوا باش négocier les points نتاعها، معناتها نحاولوا باش ناخذوا ال maximum فيهم. كما في كاس الكاف، بدينا من مقابله لمقابلة لقينا رواحنا متاهلين. وتعرف في الكره، الفريق اللي يتعب ويعمل مجهود ويقدم مستوى طيب راهي النتيجة تتبع. هذا اللي نخدموا عليه اليوم. معناتها عنا لعبنا مقابله الترجي، فريق كبير اللي مترشح لدور ربع النهائي، وبالمناسبة هذه نتمنى له التوفيق. الاولاد قدموا مردود ممتاز اللي خلاهم يروحوا حابين على ثلاثة نقاط. جات نقطة مع فريق كبير، كما قلت لك ما تنجم تكون كان ال compteur ديما يماركي، ونحضر المقابلات الأخرى في أجواء طيبة. ما يظهر لي حوايج ما يزيدوا شيء الصحافة. معناتها اومارو بالعكس كان مع المنتخب نتاعو، déjà مقابلة الجزائر كان على البنك الاحتياط. عندنا إطار طبي كفء في الاتحاد المونستيري، لعبت كل معناتها في الموقع نتاعها، وانا ما نجمش نحكي على حكاية فنية. التبديل حسينيه coach خرج غافل شويه. انا قلت لك راهو قبل 4 ايام كان على البنك الاحتياط في مقابلته النيجر والجزائر، معناتها كان يتدرب مع المنتخب نتاعهم في ظروف طيبة.